بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد أيها الإخوة المؤمنون، سألت عائشة رضي الله عنها النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقالت: يا رسول الله، إن علمت ليلة القدر أية ليلة هي ماذا أقول فيها؟ فقال: قولي اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. كنت أتعجب حقيقة من هذا التوجيه النبوي الكريم لعائشة رضي الله تعالى عنها. إنها تسأل عن فرصة من أثمن الفرص ووقت من أفضل الأوقات، وقت يستطيع المرء فيه أن يحقق أصعب الأمنيات وأغلاها وأنفسها لديه. إنها فرصة حضور ليلة القدر التي هي مظنة استجابة الدعاء. فإذا كانت مجرد ليلة من ليالي شهر رمضان والمرء يتوخى فيها إجابة الدعاء، فما بالكم إذا علم أنها ليلة القدر بالذات هي من أثمن الفرص لديه. تسأل عائشة رضي الله عنها النبي صلى الله عليه وسلم: ماذا أطلب فيها؟ ماذا أطلب فيها؟ أي مطلب هذا الذي أتقدم به إلى الله عز وجل؟ فقال لها: قولي اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. ترى لماذا لا نوجهها مثلا إلى أن تطلب من الله عز وجل أن يجعلها مستجابة الدعاء، أو أن تطلب أن يمدها بعمر مديد وأن يخلدها في الدنيا، أو أن تطلب أنها من أهل الجنة، أو أن تطلب ما شاءت من الأمنيات الأخرى؟ لماذا تحديدا هذه الوصية؟ اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. إنها كلمة ووصية غزيرة المعنى. ربما اليوم أيها الأحبة نحن أحوج ما نكون إليها، نتلمسها اليوم حتى على مستوى السياسات العليا، حتى على مستوى الدول التي تتعامل بالعفو والصفح والإحسان والتغاضي والإعراض، أو أنها لها طرائق أخرى وسياسات أخرى ومبادئ أخرى. إنه العفو أيها الأحبة من أجل وأسمى الصفات التي يتحلى بها العبد. يكفي أن الله عز وجل جعل اسما من أسمائه الحسنى العفو، وأنه سبحانه وتعالى يحب العفو مع كونه عفو، أيضا أنه سبحانه وتعالى يحب العفو. المرء منا أيها الأخوة بين أمرين، وخصوصا إذا تعرض لأذى، سواء كان ذلك الأذى نفسيا أو جسديا أو ماليا أو في عرضه أو في أهله أو في أحبابه أو في مؤسسته، كائنا ما كان نوع ذلك الأذى ومصدره. إذا تعرض للأذى فإن أمامه طريقان لا ثالث لهما: إما أن يكون لديه حب الانتقام، وإما أن يكون لديه حب العفو. حب الانتقام هذا يفعله سائر الناس، يتساوى فيه الصغير والكبير والذكر والأنثى والمتعلم وغير المتعلم، يتساوى فيه لأنه يتماشى مع طبيعة الإنسان لكونه أنه يحب أن يدافع عن نفسه ولا يرضى لنفسه الإهانة أو الأذية. لكن أيها الأحبة أن تتأصل في نفس الإنسان صفة العفو، أن يتأصل لديه حب العفو، أن تتسابق لديه هذه الصفة على الغريزة الموجودة لديه، أي أنه غريزيا يحب لديه دافع الانتقام.
لكنه لأنه أصل لديه صفة أو مبدأ العفو، وأصبحت لديه مهارة من كثرة ممارسته لهذا المبدأ أو هذه الصفة، أصبح لديه دافع العفو أعلى من دافع الانتقام. ولذلك أيها الأحبة تذكر في هذا الصدد الكثير من قصص الصالحين. من ذلك يروى عن علي بن الحسين من السلالة الطاهرة رضي الله تعالى عنه أن خادمه جاءه يوما بماء حار، فسقط الإناء من يده، تعثر الخادم فسقط الإناء من يده، فانكفأ ذلك الماء على الإناء. طبعا طبيعيا سيغضب، هذا أمر جبلي طبيعي أنه سيغضب. فلما رأى الخادم علامات الغضب على وجه مولاه ذكره بقول الله سبحانه وتعالى: والكاظمين الغيظ. قال له مباشرة: كظمت غيظي. قال: والعافين عن الناس. قال: عفوت عنه. قال: والله يحب المحسنين. قال: اذهب فأنت حر لوجه الله. هذه الصفات أيها الإخوة وهذه المبادئ العليا نحن ربما نتعجب منها يوما ونقول: من يستطيع أن يملك زمام نفسه في وقت الغضب فيتعامل بمثل هذه الطرائق التي تعامل بها هذا الإمام الكبير؟ هذه ليست معجزة وليست خاصية لديه هو، وليس لأنه من السلالة الطاهرة، لأنه علي ابن الحسين ابن علي ابن أبي طالب الذي جدته فاطمة الزهراء وجده من جدته محمد صلى الله عليه وسلم. ليس لنسبه فضل في امتيازه بهذه الخصال وهذه الصفات، إنما بممارسته هو، لأنه كان يمارسها عمليا حتى أصبحت لديه دافع أنه يغلب دافع العفو على دافع الانتقام. هذه خصلة أيها الإخوة من أهم وأعظم الخصال. يكفيني أن أذكرك بشيء واحد: ألا تطلب من الله العفو؟ أولست تطلب من الله العفو؟ ألا تريد من الله عز وجل أن يعفو عنك؟ ألا تريد من الله سبحانه وتعالى أن يكفر عنك سيئاتك؟ ألا تريد من المولى عز وجل أن يمحو عنك خطاياك؟ إذا كنت تطلب من الله عز وجل ذلك فإن الله تعالى يطلب في مقابله شيئا آخر منك. أتدري ما هو؟ يريد منك أن تمارس ذات الأمر مع عباده. إذا مارست هذه الصفة مع العباد فكنت تعفو عن المسيء وتغفر للزلة ولا تحمل في قلبك الحقد على الناس، فإن الله عز وجل بذلك سيعفو عنك. أتدري أيها الأخ الحبيب أن الإنسان إذا كظم الغيظ فقط، هذا إنه الإنسان يثير أعصابك وأنت في موقع، ولنقل في موقع المسؤولية. إنسان يثير أعصابك سواء كنت رب أسرة أم كنت معلم أم كنت مدير أم كنت وزير أم كنت ما كنت، المهم أن هناك من أثار غضبك فاستطعت أن تمسك زمام نفسك عن ردة الفعل السيئة وكظمت الغيظ. أتدري في تلك اللحظة أنك عملت عملا صالحا من أثمن الأعمال عند الله عز وجل. كم يتطلب منك كظم الغيظ؟ كم من الوقت يتطلب منك؟ يمكن ثواني. هل يتطلب منك جهدا؟ لا، لكنه يتطلب منك جهدا نفسيا في المحافظة والتحكم على المشاعر من أن تنفلت من عقالها وتنفجر في وجه هذا الذي أثار غضبك واشمئزازك.
هذا الكنترول الذي مارسته على نفسك وعلى ضبط أعصابك في تلك اللحظة أنت تمارس عملا صالحا من أثمن الأعمال عند الله. يكفي أن الله تعالى قال والكاظمين الغيظ. يقول النبي صلى الله عليه وسلم، اسمع إلى هذا الحديث جيدا، يقول صلى الله عليه وسلم: من كظم غيظا، أي غيظ، صغير كبير، مع ولدك، مع العامل اللي عندك، مع زوجتك، مع موظفك، مع كائنا من كان من الناس، من كظم غيظا وهو قادر على أن ينفذه دعاه الله على رؤوس الخلائق يوم القيامة حتى يخيره من الحور العين ما شاء. سبحان الله، بس مجرد هذا الأمر، لأنها خصلة لا يمتاز بها إلا العقلاء، لا يمتاز بها إلا الأذكياء، لا يمتاز بها إلا من كان لديه قدرة على السيطرة على مشاعر نفسه. النبي صلى الله عليه وسلم قال يوما لأصحابه: ليس الشديد بالسرعة، يعني ليس الشديد الإنسان القوي اللي يستطيع أن يضارب الناس ويغالبهم ويصرعهم، مفلول العضلات، قوي البنية، قوي الجسم، ليس هذا هو الشديد وليس هذا هو القوي، لكن القوي ليس الشديد بالسرعة، وإنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب، هذا هو الشديد. كيف يستطيع الإنسان أيها الأحبة أن يمارس هذه الصفة الجميلة الرائعة؟ يقول الله عز وجل: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. برنامج أيها الأحبة، بس يحتاج منك إلى ممارسة. خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. يقول أحد العلماء أيها الأحبة في تفسير هذه الآية، ولدى العلماء التفسير أقاويل عديدة في هذا الموضوع، لكن نأخذ من هذه الزبدة أو هذه الخلاصة وهذه الحكمة: خذ العفو من صاحب الأخلاق، يعني صاحب الأخلاق الطيبة والصفات الجميلة لا تكرهه حتى يسيء أخلاقه. إذا كان هذا المسؤول معك طيب الأخلاق جميل الأخلاق فلا تضطره إلى أن يسيء أخلاقه معك، خذ منه العفو، خذ أخلاقه الطيبة الرائعة. طيب، هذا بالنسبة للناس أصحاب الأخلاق العالية والصفات الجميلة. خذ العفو وأمر بالعرف. أصحاب الأخلاق السيئة الذين لا يتحكمون في مشاعرهم ولا يتحكمون في غضبهم، هؤلاء ماذا تفعل معهم؟ يقول صلى الله عليه وسلم: وأمر بالعرف، أي إن استطعت هذا المتعدي، لأن الإنسان يغضب، نعم، كل إنسان يغضب أيها الأحبة، حتى النبي صلى الله عليه وسلم يغضب وهو أشرف الخلق، لكن أن تحول الغضب إلى فعل هذا هو المذموم. ليس مذموما أن تغضب، وإنما المذموم أن تحول الغضب إلى رد الفعل، إلى رد الفعل انتقامية. فإذا رأيت من ينتقم عليك أن تأمره بالعرف، أن تأمره بالانسجام، أن تأمره بأن لا يحول غضبه إلى فعل مؤذي للآخرين. طيب، إن لم يستجب لك تأتي إلى المرحلة الثالثة: وأعرض عن الجاهلين. إذا لم ينفع معهم الرشد ولا النصح ولا التوجيه بالحكمة واللين فعليك إذا أن تعرض عنه، يعني ما تدخل معه في مهاترات ولا في جدل عقيم ولا في نزاع طويل ما ينفع معه مثل هذا الأمر. هذا أيها الأحبة اعتبره جاهلا، عليك أن تعرض عنه، لأن الله عز وجل قال: وأعرض عن الجاهلين. يقول الله عز وجل وهو يزيد هذا الأمر تفصيلا: وكانت مناسبة هذه الآية أن مجموعة من النصارى نجران أسلموا، فأسلموا على يدي النبي صلى الله عليه وسلم في مكة، فقابلهم كفار قريش فأخذوا يعيرونه
يقول أي قوم أنتم سفهاء العقول سفهاء الأحلام، بعثكم قومكم حتى تستطلعوا خبر الرجل، وما لبثتم معه إلا يسيرا حتى تركتم دينكم دين النصارى الدين المعروف ودخلتم في دين هذا الصالح. فأنزل الله عز وجل ترجمة حرفية لردة فعل هؤلاء المؤمنون من النصارى على هذه الإهانات التي تلقوها من قريش. اليوم أيها الأحبة بمجرد ما نسمع إنسان سفيه يسب الإسلام مثلا أو يسب الدين أو يسب القرآن ما شاء الله جاهزين. إذا يعني لو بيدي قنبلة فجرتها فيه، لو بيدي سلاح قتلته، جاهزين للمصارعة كأننا في صراع حر. لم نتأدب أبدا بالأدب القرآني. اسمعوا إلى هذا الأدب القرآني الذي ترجمه القرآن الكريم لردة فعل هؤلاء القوم المؤمنون على إهانة قريش لهم وتسفيرهم لعقولهم. يقول الله عز وجل: وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه، وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين. يعني إذا كنتم أنتم تجهلون علينا تسيئون إلينا تهينون، فنحن ليس طريقنا كمثل طريقكم، نحن لا نبتغي طريق الجاهلين، ولذلك ما نرد السيئة بالسيئة ولكننا نرد السيئة بالحسنة، لأن الله تعالى قال: ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدي ووالديكم ولسائر المسلمين فاستغفروه يغفر لكم إنه الغفور الرحيم وادعوه يستجب لكم إنه البر الكريم. الحمد لله رب العالمين واشهد ان لا اله الا الله ولي الصالحين واشهد ان محمدا عبده ورسوله حبيب رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه ومن تبع هداه وسار على نهجه الى يوم الدين. اما بعد ايها الاخوه المؤمنون، ان من الاسباب الرئيسيه لاستمتاعنا نحن في هذا البلد بالذات بنعمه الامن ونعمه الامان ونعمة التآخي ونعمة الانصهار في منطقة واحدة، لا نميز هنا معنا إنسان على دينه ولا على مذهبه ولا على قبيلته ولا على طائفته، الكل هنا على طبقة واحدة والكل هنا سواء. أتدرون ما السر وراء هذا الاستقرار وهذه النعمة التي نعيشها نحن اليوم في هذا البلد المعطاء؟ إنها سر العفو الذي انتهجه سلطان هذه البلاد حفظه الله ورعاه من كل سوء. الكل متتبع لمنهج هذا الرجل يجد أنه من أول يوم استلم فيه مقاليد الحكم كانت سياسته نابعة من هذا المبدأ الرصين القوي، وما زال يتتبعه إلى يومنا هذا، ما زال سائرا على ذات النهج وذات الأسلوب في تعاملاته، سواء كان على الصعيد الداخلي أم على الصعيد الخارجي. ولذلك حري بنا أن نتعلم منه هذا الدرس العظيم وأن نؤصل في نفوسنا هذا الجمال الأخلاق، جمال العفو، إن كنا نرجو من الله عز وجل أن يعفو عنا. أتدرون السر اليوم وراء توجيه النبي صلى الله عليه وسلم لعائشة حينما سألته ماذا تقول إذا علمت ليلة القدر أية ليلة هي؟ هذا هو السر. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. إذا مارستنا صفة العفو وبدأت أعفو عن السفهاء وعن الجاهلين وعن المغرضين وعن الحاقدين والحاسدين وعن الكائدين، بدأت أنتهج هذا النهج وأسير على هذه المنهجية وأتعامل بها بصفة العفو عند المقدرة، لأنه أعظم عفو أيها الأخوة أن تعفو
نتقارب على إنزال أعظم العقوبات. لا نتأثر بكلام الناس ولا بالثقافات السائدة، إن الإنسان إذا استمر على الأرض سيحكم عليه بالطيبة وسيؤخذ حقه ولن يستطيع أن يرفع رأسه وسينكر عليه الناس والناس سترعى عليه والناس ستتعود أنها تأخذ حقه وهو يضحك. ومن هذا قبيل هذا الحديث الشائع بين الناس الذي يؤصل وللأسف صفة الانتقام ويقلبها على صفة العفو. الإنسان إن وطن نفسه على هذه الصفة فليعلم أنه عند الله تعالى بالمنزلة العليا، بأنه يتسامى بأخلاق الأنبياء. هكذا فعل أنبياء الله تعالى ورسله. ماذا فعل يوسف حينما قدر على إخوته الذين فرقوا بينه وبين أبيه والذين رموه في الجب يريدون قتله؟ ماذا فعل به يوسف وهو قادر على أن يأخذ حقه منهم؟ على الأقل لو يجازيه، أقل ما من الأمر لو يعاقبه بقدر فعلتهم الشريعة به. ماذا قال لهم؟ لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم. كم من أواصر القرب اليوم أيها الأحبة تقطع بسبب لافة الانتقام وتغليبه على ذات الأرض. ألا نعلم أن هناك آباء يقاصرون أبنائهم وأبناء يقاصرون آبائهم؟ ألا نعلم أن هناك حرب شعواء بين إخوة وبين أخوات، أحدهم يمر على 20 سنة وأخته جارة له لم يسأل يوما ما عنه، والمسافة بينهم يمكن أمتار عديدة فقط بسبب دافع الانتقام تغليب، دافع الانتقام على دافع الأرض. ما الذي يكره الإنسان على أن يكون بهذه الصفة وأن يكون بهذه الصفة الخبيثة الدنيئة، أنه يغلب دافع الانتقام ويريد أن ينتقم من كل من أساء إليه، حتى ولو كلمة عابرة سبيل، حتى ولو لم يقصد بها أحد، حتى ولو كان فعلا فعله إنسان ما عن غير قصد أمامه، يسرها في نفسه ويؤصلها ويبيت ليله ونهاره يفكر فقط في تلك الكلمة وتلك الإهانة حتى يراها كأنها قنبلة نووية في نفسه لا بد أن تنفجر يوما ما. ما الداعي لهذا؟ العفو فيه جمال وفيه راحة وفيه سرور وفيه سعادة. الإنسان الذي يمتهن ويحترم ويمارس مهارة العفو يكون من أكثر الناس سعادة. البسمة في محياه في كل وقت، محبوب عند الله تعالى قبل أن يكون محبوبا عند خلقه، لأن الناس كلها تعشق صفة العفو. كل إنسان يحب العفو، كل إنسان يحب العفو، حتى ذاك الذي لديه داعي الانتقام يحب العفو، لأنه يعلم أن في العفو راحة وفي العفو سعادة. ولذلك إذا رأى ومارس مع خلائق الناس من يمارس هذه الصفة يحبه جبليا، لأنه يحب هذه الصفة. أسأل الله تعالى أن يعينني وإياكم على أن نتخلق بمثل هذه الصفات العالية السامية، إنه ولي ذلك والقادر عليه. هذا وصلوا وسلموا على محمد بالصلاة عليه لتكونوا من الفائزين، امتثالا لقول الحق تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. وارض